هل تساءلت يوما لماذا لا تؤثر مياه الأمطار على محركات الطائرات النفاثة؟ في هذه الحالة تستخدم محركات الطائرات النفاثة طريقة فريدة لمنع مياه الأمطار من دخول الأجزاء الداخلية للمحرك، حيث تعمل توربينات المحرك القوية على تدوير مياه الأمطار بسرعة بعيدا عن جانب المحرك، وحتى إذا دخل بعض الماء إلى الأجزاء الداخلية للمحرك، إلا أن هذه المياه تتبخر أيضا على الفور بسبب الحرارة الشديدة للمحرك، وهذا يبرد المحرك قليلا، مما يعني أن مياه الأمطار تجعل محرك الطائرات النفاثة أكثر قوة.